عارف تلاقي محدش مات اساسا من دول. يا بيه يا بيه، كل اللي بيحصل ده مؤامره ضد مصر. ايوه. طب انت عارف الشهداء اللي عاملين لي فبركوا صورهم دي كلها فيهم مش موجودين اساسا؟ ازاي بس؟ اقول لك انا ازاي. بيعملوها بحاجه كده اسمها فوتوشوب، وعشان هيجوا بقى الناس. فوتوشوب يا بيه. اقول لك على حاجه، شايف القلم؟ شايف القلم ده فوتوشوب؟ فوتوشوب ما ينفعش، كل ده فوتوشوب. ما ينفعش.